Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Et une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir quelques expressions et quelques termes pour bien communiquer, Inch'Allah, les différentes situations de la communication. هاد لي termes وهاد لي expressions غادي نعطيكم كيفاش نديرو نخدموهم، ويبقى نتايا شويه ديال الاجتهاد من عندك هكا ان شاء الله باش تقدر تكومونيكي، باش تقدر تعبر، باش تقدر تواصل في مختلف مواقف ديال التواصل اللي غادي يكونوا ان شاء الله. الوغ انت شنو غادي تشوف لا ميثود كيفاش انا تنخدم، وغادي تحاول دير واحد الاجتهاد، تحفظ كيلكو تيرم اي كيلكو اكسبرسيون هكا باش تونغيشي الباجاج ليكسيكال ديالك وتولي كابابل انت انك تكومونيكي باذن الله. الوغ نبداو على بركه الله. تنقولوا كيلي طون هو ما هو فاش تبغي تقول لشي واحد ما هو غتقولوا كيلي طون. بغيتي مثلا تقول له ما هو اسمك غتقول له كيلي طون نون. شوفوا لا فاسيليتي، شوفوا لا سامبليسيتي، راه كلشي فاسيل، كلشي سامبل، راه يكفي انك تعرف لا بون ميثود، تعرف الطريقه الصحيحه. انا تنحاول نعطيكم الطريقه الصحيحه، ما كاينش شي واحد تيدير هاد الطريقه هذه نهائيا. نقول لكم بصراحه الا شاف لي فيديو ديالي ودارهم، الوغ تنوريك لا بون ميثود اللي تيخبوا عليك اللي ما تيوريوها لكش. تبع هادشي اللي تنوريك، الله يعطيك السر، وغادي تستافد وغادي تافونسي ان شاء الله. ولكن انت دير واحد المجهود. كيلي طون فاش تبغي تقول ما هو غادي تقول كيلي طون وتزيد حداها شنو بغيتي تقول هذاك ما هو. باغ اكزومبل ما هو اسمك، كيلي طون نون. ما هو هدفك، كيلي طون اوبجيكتيف. ما هو ولا ما هي وجبتك المفضله، كيلي طون بلا بريفيري. ما هو مستواك الدراسي، كيلي طون نيفو سكولير. واش كاينه شي صعوبه؟ ما كايناش الصعوبه. واش اللغه الفرنسيه صعيبه كيف تعتقد؟ ما صعيباش كيف تعتقد. فين كاين الصعوبه؟ كاين الصعوبه في الطريقه ديال التلقين، ديك هي الصعوبه اللي كاينه. اما حاجه اخرى ما كايناش الصعوبه. فهمتوني؟ انا تنحاول نلقنك بواحد الطريقه اللي غادي تجيك بحال الماء. الوغ انت شنو تمشي تحفظ كيلكو اكسبرسيون باش فاش تبغي تقول ما هو وتقول هذيك الحاجه اللي باغي تقولها، غادي تجي وتكتبها نيشان، تقول كيلي طون وتزيد حتى شنو بغيتي تقول اكزاكتومون. نتمنى الفكره تكون بانت لكم. كيلي طون نون، كيلي طون اوبجيكتيف، كيلي طون بلا بريفيري، كيلي طون نيفو سكولير. ابخي عندنا pourquoi tu es. لماذا انت شي واحد شفتيه بغيتي تقول له علاش انت حزين، غتقول له pourquoi tu es triste. شي واحد بغيتي تقول له علاش انت هكا، تقول له pourquoi tu es comme ça. علاش انت مشيتي، pourquoi tu es parti. علاش انت غير مرتبط، pourquoi tu es célibataire. الوغ الدراري راه ساهل، ما كاينش حاجه صعيبه. انا تنحاول نبسط لكم ونموتيفيكم باش تيبان لكم بان راه ساهل، حيت فريمون راه ساهل، ماشي شي حاجه صعيبه. راه غير الانسان تيبدا يعقد الامور، تيحسب خصك تكون تعرف بزاف ديال الحوايج باش تقدر تهضر ولا باش تقدر تكتبها. انت تعرف حوايج بساط. pourquoi tu es triste، لماذا انت حزين. pourquoi tu es comme ça، لماذا انت هكذا. pourquoi tu es parti، لماذا انت ذهبت. pourquoi tu es célibataire، لماذا انت وحيد، لماذا انت غير مرتبط. الوغ الدراري ساهل، تفرجوا في الفيديو، عاودوا حفظوا كيلكو اكسبرسيون اي كيلكو تيرم هكا باش تونريشي الباجاج ليكسيكال ديالك وتولي كابابل انت انك تكومونيكي ان شاء الله في لي ديفيرونت سيتياسيون ديال لا كومونيكاسيون باذن الله. هنا كو بونس تو دو ما رايك في. مثلا تنقول لك ما رايك في زعما في انا، تنقول لك que penses-tu de moi. ما رايك في. تنقول لك que penses-tu de notre relation. ما رايك في علاقتنا. que penses-tu de la vie. ما رايك في الحياه. que penses-tu de moi en français. ما رايك في مستوايا في الفرنسيه. alors que penses-tu de que penses-tu de moi, que penses-tu de notre relation, que penses-tu de la vie, que penses-tu de moi en français. وكاينين d'autres expressions. عندنا à quelle heure هي في أي ساعة ولا في أي وقت. مثلا تنقول لك à quelle heure se lève le soleil. à quelle heure se lève le soleil. في أي وقت تطلع الشمس. à quelle heure la prière de الفجر.
à quelle heure la prière de Fajr في أي وقت أذان الفجر à quelle heure on dit bonsoir à quelle heure on dit bonsoir في أي وقت نقول مساء الخير à quelle heure ferme Carrefour à quelle heure ferme Carrefour في أي وقت يقفل Carrefour هو واحد السوق ممتاز فهمتوا après عندنا quel genre de أي نوع من aimez-vous تحب quel genre de أي نوع من تحب مثلا quel genre de musique aimez-vous quel genre de musique aimez-vous أي نوع من الموسيقى تحب quel genre de film aimez-vous أي نوع من الأفلام تحب quel genre de livre aimez-vous أي نوع من الكتب تحب quel genre de femme aimez-vous أي نوع من النساء تحب فهمتوني alors quel genre de أي نوع من aimez-vous هو تحب فهمتوا quel genre de musique quel genre de film quel genre de livre quel genre de femme aimez-vous نكملوا إن شاء الله هنا comment vas-tu كيف حالك وتنزيدوا معاه شنو بغينا مثلا تنقول لك comment vas-tu avec le confinement comment vas-tu avec le confinement كيف حالك مع الحجر الصحي comment vas-tu avec cette chaleur comment vas-tu avec cette chaleur كيف حالك مع هذه الحرارة comment vas-tu avec les études comment vas-tu avec les études كيف حالك مع الدراسة comment vas-tu avec la grossesse comment vas-tu avec la grossesse نزيدو ثلاثه نقط زعما كاينين دوطخ اكسبريسيون تقدر تزيدهم على حساب انت شنو باغي تقول اكزاكتومون واش فهمتوني فاش تبغي تقول كيف حالك تتقول كومون فاتو تزيد حداها شنو بغيتي افيك هذيك الحاجه اللي باغي تقولها اكزاكتومون ابري عندنا كو بريفيريفو ماذا تفضل que préférez-vous la ville ou la campagne que préférez-vous la ville ou la campagne ماذا تفضل المدينة أو البادية que préférez-vous lire un roman ou voir un film que préférez-vous lire un roman ou voir un film ماذا تفضل قراءة رواية أو مشاهدة فيلم que préférez-vous l'anglais ou le français l'anglais ou le français que préférez-vous l'anglais ou le français ماذا تفضل الإنجليزية أم الفرنسية نتمنى ان هاد لي زيكسبريسيون هادو يكونوا لنا الاعجاب ديالكم حيت سو سون دي زيكسبريسيون لي ايتيل ومهمين بزاف يعني تنستعملوهم بزاف يعني ضروري غادي تقول دي فراز اللي غادي يكون فيهم ما هو ولا لماذا انت ولا ما رايك فيه في اي ساعه اي نوع ولا ماذا تفضل ولا كيف حالك مع شي حاجه بيان سور يعني فاش غادي تبغي تقولهم ما تقولهم غير هذا اللي بالاحمر هو اللي ما تيتبدلش واللي بالاسود هو اللي تقدر تبدلو فهمتوا الوغ هادو اللي بالاحمر تتسولهم باش تولي تتعرف طرح السؤال حيت كيف قلنا لا كومونيكاسيون شنو هي لا كومونيكاسيون سي دي كيستيون اي دي ريبونس عباره عن اسئله واجوبه الا تعلمتي تطرح اسئله راك ضربتي نصف الطريق الا تعلمتي تطرح الاسئله ضربتي نصف الطريق حيت اصلا الاجوبه سهله الاجوبه تقدر تجاوب غير بوي نو تو طافي اكزاكتومون سهله الاجوبه تتكون سهله وتتعاود هذيك الجمله اللي قال لك باغ كونطخ لي كيستيون ولا الكيستيونمون تتكون شويه صعيبه هادشي علاش تنعطيكم دي زوتي اللي تنستعملوهم بزاف pour poser la question tout simplement avec هاد لا ميثود اللي هي بيان سور efficace اللي انا ديجا مجربها ما غاديش تلقاوها في بلاصه اخرى الوغ سي ميو انكم تحفظوها من دابا تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم نتوما هكا باش تعمل فائده وكلشي يستافد ان شاء الله. كان معكم محمد زنيتي الامل اللقاء بكم في فيديوهات جايه تنقول لكم السلام عليكم.